مرحباً بكم في هذا الفيديو. إذا كنت تبحثين عن وصفة طبيعية سهلة وفعالة تعطي بشرتك ترطيب عميق ولمعة صحية وتفتيح تدريجي، فهذا الفيديو مناسب لك. اليوم سنقوم بتحضير ماسك منزلي بمكونات بسيطة، لكن نتائجه رائعة عند الاستمرار عليه. فوائد الوصفة: هذه الوصفة تساعد على ترطيب البشرة الجافة والمتعبة، منح الوجه إشراقة ولمعة طبيعية، توحيد لون البشرة وتفتيحها بشكل تدريجي، كما أنها مناسبة أيضاً لليدين. المكونات: سنحتاج إلى ملعقة كبيرة من الحلبة المطحونة، ملعقة كبيرة من السمسم المطحون، ملعقة كبيرة من نشا الذرة، كمية مناسبة من الماء، وفي النهاية نضيف القليل من زيت الزيتون. طريقة التحضير: أولاً نضع الحلبة المطحونة والسمسم المطحون ونشا الذرة في وعاء. ثانياً نضيف كمية مناسبة من الماء تدريجياً ونقوم بخلط المكونات جيداً حتى نحصل على خليط متجانس. ثالثاً نضع الوعاء على نار هادئة مع الاستمرار في التحريك لتجنب تكتل الخليط. نستمر في التحريك حتى يصبح القوام كثيفاً مشابهاً لقوام الكريم. بعد ذلك نرفع الخليط من على النار ونتركه ليبرد قليلاً، ثم نضيف القليل من زيت الزيتون ونخلط جيداً حتى تمتزج جميع المكونات. أخيراً نضع الخليط في علبة نظيفة ومحكمة الإغلاق. طريقة الاستعمال: نأخذ كمية مناسبة من الخليط ونطبقها على بشرة نظيفة، يمكنك وضعه على الوجه وكذلك على اليدين إذا رغبت. نوزع الخليط بالتساوي ونتركه حتى يجف تماماً على البشرة. بعد ذلك نقوم بغسله بالماء الفاتر مع تدليك خفيف للبشرة. ومن النتائج والنصائح: بعد الاستعمال ستلاحظين أن بشرتك أصبحت أكثر نعومة وأكثر ترطيباً مع لمعة طبيعية جميلة، ومع الاستمرار ستلاحظين تحسن في لون البشرة وتفتيح تدريجي. لأفضل النتائج استخدمي هذه الوصفة مرتين في الأسبوع، ولا تنسي وضع كريم مرطب مناسب لبشرتك بعد الغسل. إذا أعجبتك هذه الوصفة جربيها وشاركي رأيك في التعليقات، ولا تنسي الاشتراك في القناة لمزيد من الوصفات الطبيعية والبسيطة. شكراً على المشاهدة.